السلام عليكم ورحمة الله. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي أسعد حال. مش هتكلم على الجرائم اللي بتحصل كل يوم والمصايب والكلام ده كله، لا، دي بقت طبيعية. الظاهر كده هناخد عليها. اللي وجعني وحز فيا أكتر وأكتر، الشابة اللي عندها 21 سنة، وابنها اللي عنده 6 شهور، وجوزها اللي كان في السعودية، وجه ما كملش 4 أيام وذبحها هي وابنها، واكتشف ان هي جاية من بيت ابوها هي حامل. يعني بعد 3 سنين جواز اكتشف ان هي ايه، جاية من بيت ابوها حامل. خانتك وانت في السعودية، خلينا خانتك وانت في السعودية. خانتك، خلينا على كلامك. كان ممكن كان ممكن لو انت مش مبيت النية على قتل ابنك ومراتك، كنت اخدت الطفل من غير ما حد يحس، ورحت بيه مستشفى او معمل خاص تحلل الدي ان دي. اظن ده الكل عارفها ودي مفيش شك فيها. كانوا خدوا عينة من الطفل وعينة من جنابك وكانوا حللوها، ومن تحت تحت كنت عرفت ابنك او مش ابنك. لو انت شاكك، لو انت في نيتك فعلا انك ما تغدرش بمراتك وابنك، في سبب ورا اللي انت عملته. في سبب ورا اللي انت عملته. دي مش موضوع خيانة، لا، في حاجة انت قصدها تعملها. إيه هي؟ الله، هتبان. مفيش حاجة بتستخبى، هتبان. لكن انت لو رايد انها تعرف انها خانتك ولا لا، والكلام ده كله والتمثيلية والفيلم اللي انت عملته، كانت بسيطة ومن غير ما حد يشعر. ساعتها كان يبقى عندك الحج، معاك الشهادة من المعمل، ومختومة وتمام التمام، وانك عملت وسويت من غير ما حد يحس، وان دي طلعت خاينة وده مش ابني. لكن انك تعمل كده وتقول هو كل واحد عايز يموت حد، يا اما مع معاملة شهادة اطفال، يا اما مجنون، يا اما عنده حالة نفسية والدنيا هايصة في ايه؟ عايز اعرف بس في ايه؟ حسبنا الله ونعم الوكيل فيك يا اخي. ده انت لو ما اعدمتش 5000، لو في اعدام 5000 مرة وما تعدمتش 10000 مرة، هقول على الدنيا السلام. حسبنا الله ونعم الوكيل فيك، حسبنا الله ونعم الوكيل فيك.